السلام عليكم أحلى شعب وأحلى عالم وأحلى متابعين. حقكم علي أنا تأخرت عليكم بالفترة، بس والله هيك ظروف عدت علينا وما صورنا، والشباب اللي كانوا معي كل واحد عنده شو أشغال وأعمال. المهم مالكم في الطويلة، ما بدي أطول عليكم الحديث. أنا بمسلسلات وقفتن، بدي أصور هلأ حاليا فلوجات. إذا بيعجبكن فلوجات اكتبولي بالتعليقات. وهلأ اليوم جبتكن على منطقة حديقة الحيوانات، بس المشكلة انه ما كاتبين على بابها انه حديقة الحيوانات. هلا راي اخدكن وامشوا معي تفرجوا على حديقة الحيوانات. ويلا روح. وهلا يا حلوين اتفرجوا اول حديقة. هذا عمو طير طاووس، هذا هو. شلونك عمو؟ ما شاء الله ما شاء الله، سبحان الخالق. هذول طير طاووس. بدي يفتح ذنبه، المشكلة ما بفتح ذنبه. افتح ذنبك حجي. ما بفتح ذنبه. تفضلوا معي على حديقة الحيوانات. وهي هدول ما بعرف ايش اسمهم، المهم جيجات. وانت قلت ايه انت ولا عملت ايه انت ولا انت قلت ايه ولا عملوا لك ايه انت؟ ها؟ Açıldığını gördün mü? شايفين معي؟ تفضلوا على هيك حديقة حيوانات. حديقة حيوانات يا عيني ده اتصدم. علي الحلال شايفها مجنة. انا حاسس حالي داخل على مجنة. هذول حيوانات. المهم تفضل. تفضل. ليش هتزاوري انتي؟ هتزاور ما حطيت. هاي الأرانب. مرحبا أستاذ أرنب. أستاذ أرنب زعلان. أستاذ أرنب هذا بينته مسلطن على السماعة لعبد الحليم، عم بهز براسه. والفك شايفين شو عم بهز براسه؟ مسلطن. هاي عمو سنجاب. يهرب. خلص ما بده يتصور. المهم ما بقولكن داخل على مجنة. انا صواص دجاج.
واخيرا برك ياكل. شلون يا عمو سنجاب؟ حطيت لك اصبعتي بتعضى شي؟ بتعضى؟ اخ هون عمو الببغاء. السلام عليكم استاذ ببغاء، مرحبا. والله شايف حاله كمان، عمرينك ما ترد. اصطفل. تعوا اجا الرعب. تعوا ارتعبوا. ترى لا عنزة عنزة. هاي النعومة. أنسة نعومة ما ترد. وهي أنسة عنزة. ما لازمت والله كلهم عم يعجبون العجب. تعالوا نشوف الجمل. نشوف الجمل تاعو. تاكل جبس يا أنسة عنزة. تعالوا نشوف الجمل. في جمل هنيك نايم. هذا أستاذ جمل. ليش رافع مناخيرك لفوق؟ ما يتبع حدا يعني؟ أستاذ جمل جملو، والله بحبك يا جمل، ليش ما بعرف. وهون طيور بس ما مبينينها سوا. طيور جيج. هون الجيج، يعني هدول داخل انا حديقة حيوانات، فهمت علي؟ انها حيوانات بس ما فهم، ما يعني حيوانات، بالي اسد نمر. وين الوضع؟ جيج. هون انسات بطاط. انسة بطة. انسة بطة. نايمة هي، قومي عليكي جلي. شكله هذا الزعيم هون، زعيم حارة البط. الزلحفة هون، والله انسى الزلحفة ايش هتساوي؟ مستأنسة بيركي على الشاطئ. نعم عمري. والله خلصنا الفيديو. اذا حبيتوا اصور فلوجات اكتبوا لي بالتعليقات، لانه مسلسلات حاليا وقفت لانه كتير بدهم شغل. وهلا ان شاء الله بدي اصور لكم مناطق كويسة كتير، اروح محلات شغلات شفنا مع بعض حديقة الحيوانات. اذا حبيتوا هاي السلسلة قولوا لي، اكتبوا لي بالتعليقات، ان شاء الله بدي اصور كلها فلوجات. والله يسعدكم، والسلام عليكم.